مخنوق ونسيمك من نجا بوقته. الله. مخنوق ونسيمك من نجا بوقته، واخيرا ضحكت الدنيا وصرت لنته. واخيرا ضحكت الدنيا وصرت لنته. وشعور المنسجن وانفك بوجه الباب، حرفيا نفس هذا الوضع عشته. اويلي. نيالك والله. كنت حاسب حسابي ايش ما يطول الصوم، كفيل المغرب بانهاء سالفته. نعم. وقبلك رادوا يجبروني، جابوا ثوب وما نكره حلو، بس انا ما ردته. سلام. انا الثوب اللي البسه من اختياري يكون، انا الموصيدي مو ماكلته ما ضقته. الله الله. وبدت قصتنا من شفتك تشيل الهم، وبديت اهتم وبديت اتعلق واحلم، والقبلك ما يعرف الغزل وين يصير، ابشرك جاي يتعلم. الله. وقمت كل ما اشوف عيونك اتبسم وتكبر فرحتي. اسمع، وتكبر فرحتي واقضي الوقت مصدوم واقرص روحي خاف احلم. يا سلام. يا اخي، ومن حقي بدت قصتنا من شفتك تشيل الهم، وبديت اهتم وبديت اتعلق واحلم، والقبلك ما يعرف الغزل وين يصير، ابشرك جاي يتعلم.